بيك مقابل حائط وتبكي؟ شنو ميت لك بسمار؟ لا محمد، بس اليوم ذكرى زواجنا. انت ايش متزوج لبخ؟ شنو علاقة ذكرى زواجك بالحائط؟ محمد، هذا الحائط هو الشاهد الوحيد على حبنا وزواجنا. اي صحيح اتذكر، اي حتى كان الحاضر كرك والغايب مالك. محمد، المرحومة زوجتي كانت تحب هذا الحائط، كنا يوميا نجي انا وياها نكتب ذكرياتنا وحبنا على هذا الحائط. اي كنتوا عتوي عتويه التقيتوا على هذا الحائط. ايش معنى زين هذا الحائط من دون بقية الحطاطين؟ محمد، زين هذا الحائط بيننا انا وياها، انا كنت الخلفي وهي كانت العامل، وكنت اصيح لها جص طابوق جص طابوق جص طابوق جص جص. كافي كافي، راح تبني عمارة. ومن ماتت اليوم كل ما استذكر زواجنا اجي هنا انا واصيح جص طابوق جص طابوق. شلون بهذا الخلفة؟ شلون بهذا الخلفة السوداني؟ يابه هسه هي راحت الله يرحمها، كانت عايشه في ثنايا طابوق. هذا قلبها ومر من وراك ايش كبره. بس انت هم لازم تشوف روحك، اي لازم تشوف روحك، بعدك شاب صغير، خويا شوف لك سياج، ايه شوف لك بتل، ايه شوف لك بيت حلال. لا محمد لا، انا عاهد نفسي امام هذه الحائط مستحيل اخون المرحومة والزواج عليها. ايش متزوج بريعصي تدور تدور وترجع على الحائط؟ يا اخي فكر بروحك. لا محمد مستحيل، انا عاهد نفسي. هاك هاك شوف من جاي يتصل علي، انا عيوني مغرورقه من الدموع. فيها؟ مغرورقه من الدموع. مغرورقه اي. اقول لك هذا اتصال بالواتساب، هاي حبي حياتي خبر عليك. طير رفض، طير رفض، رفض. اي اوقف اوقف، هاي رسالة بالماسنجر، اي هاي تقول اين انت يا اسو؟ نعم على والدي، قلها ورا 12 مليون نتراسل. عشان انا قاعد اي. اوقف اوقف، هذا اتصال بالفايبر من همس الحياة. طير رفض، طير رفض. اقول لك انت هذول ليش ما تجمع كل المصحين جس طابق جس طابق وتسوي طابق ثاني؟ لا محمد مستحيل، انا عاهدت المرحومة مستحيل. ايش عاهدت؟ ايش عاهدت؟ هذا شنو خوات المرحومة ايش عاهدت؟ حاط لك 4 بنات مدري 5 بمواقع التواصل الاجتماعي، مو عيب؟ ادري اذا انت كبير هيك تسوي، لو مراهق كان سويت بالواتساب خلي لك بنيه، بالفايبر بنيه، بالماسنجر بنيه، بابا عيب عيب، بنات الناس مو لعبه بيديكم. ادري محمد اشتراك النت ب 50,000، خب ما اقضيها منور وروعه، خلينا نطلع فلوسنا تجيب. توك تبكي على الحايط وحب حياتي واموت عليك وراسم لك قلب كنا بيك. الله الله الله، يلا يلا عادي، الفاتحة على روحه. اقول لك شو اسم المرحومة؟ جص طابوق جص طابوق جص طابوق.